بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس. يا حي يا قيوم يا سلام يا مؤمن. يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز. يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر. يا حي يا قيوم يا خالق يا باري. يا حي يا قيوم يا مدبر يا شديد. يا حي يا قيوم يا بعيد يا قريب. يا حي يا قيوم يا مجيب يا رقيب. يا حي يا قيوم يا حسيب يا بديع. يا حي يا قيوم يا وكيل يا كفيل. يا حي يا قيوم يا ظاهر يا باطن. يا حي يا قيوم يا قاضي يا عادل. يا حي يا قيوم يا كبير يا متكبر. يا حي يا قيوم يا مصور يا مفيد. يا حي يا قيوم يا محمود يا معبود. يا حي يا قيوم يا باعث يا وارث. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصا
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس. يا حي يا قيوم يا سلام يا مؤمن. يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز. يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر. يا حي يا قيوم يا خالق يا باري. يا حي يا قيوم يا مدبر يا شديد. يا حي يا قيوم يا بعيد يا قريب. يا حي يا قيوم يا مجيب يا رقيب. يا حي يا قيوم يا حسيب يا بديع. يا حي يا قيوم يا وكيل يا كفيل. يا حي يا قيوم يا ظاهر يا باطن. يا حي يا قيوم يا قاضي يا عادل. يا حي يا قيوم يا كبير يا متكبر. يا حي يا قيوم يا مصور يا مفيد. يا حي يا قيوم يا محمود يا معبود. يا حي يا قيوم يا باعث يا وارث. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك